يستصعب الكثيرون تغيير بطارية ريموت السيارة ويخلصون إلى استخدام المفتاح اليدوي لفترة طويلة. لكن تغيير البطارية في غاية السهولة. لاحظ أن مدى تشغيل الريموت يقل، ولن يعمل النظام الذكي لدخول وتشغيل السيارة عندما تكون البطارية فارغة. لتغيير بطارية ريموت السيارة، اتبع الخطوات التالية. للريموتات المجهزة بالنظام الذكي، أخرج المفتاح اليدوي. استخدم المفتاح اليدوي لفك غطاء الريموت. استبدل البطارية القديمة ببطارية جديدة، مراعياً أن الطرف الموجب متجه للأعلى. أعد تثبيت قطع الريموت في مكانها. بالنسبة للريموتات الغير مجهزة بالنظام الذكي، اتبع الخطوات التالية. استخدم مفكاً لفك غطاء الريموت. أخرج علبة البطارية. افتح غطاء العلبة باستخدام المفك. استبدل البطارية القديمة ببطارية جديدة، مراعياً أن الطرف الموجب متجه للأعلى. أعد تثبيت قطع الريموت في مكانها. للمحافظة على عمل الريموت بشكل صحيح، تأكد من جفاف يديك عند تناول البطارية. تجنب لمس أو تحريك أي مكون آخر غير البطارية. تجنب ثني أي طرف من أطراف توصيل البطارية.